يا صباح الورد والهنا والنور والسعادة على عيونكم. الحقيقة أنه النهاردة كمان في شوية شمس، فالجو رائع أحلى كمان من امبارح. خطرت في بالي حاجة، أغنية أنا بحبها قوي قوي، وماما كمان كانت بتحبها قوي قوي، أغنية للفريق الرائع اللي عمري ما بشبع منه، والجيل السبعينات عارفه كويس جدا، فريق المصريين، أستاذ هاني شنودة العظيم الرائع اللي لسه بيمتعنا ولسه بيضفي على حياتنا بهجة ومحبة وسعادة وسرور. وكل ما أشوفه في أي حتة بلاقي نفسي غصب عني أول ما بشوف أستاذ هاني في أي حتة بقوله صباح النور والسرور، لأنه فعلا ده تأثيره على حياتي وعلى حياة أمي. كانت الأغنية الحلوة دي من فريق المصريين، وكان من ألبوم اسمه ابدأ من جديد، كان سنة 82 أو 83 حاجة كده. أول أغنية ماما سمعتها لي في الألبوم ده، وكانت هي بحبها قوي. وفي أغنية تانية كمان هقولها لكم بس في مناسبتها بعدين في شهر ديسمبر الجاي. المهم الأغنية اللي أنا بحكي لكم عنها النهاردة اسمها لما كان البحر أزرق. الأغنية دي حلوة حلاوة وفيها معاني حلوة بشكل، والفريق كله كان رائع وبيغني بروح كده وبخفة وبحضور وبهاء. في فرق كتير وقتها يعني أنا كمان حبيتها جدا وارتبطت بيها جدا وحابة أقولها لكم تباعا، لكن المصريين بالذات ليها غلاوة، يمكن غلاوتها علشان الأستاذ هاني شنودة دايما كان غالي علينا كلنا، ويمكن غلاوتها لأنها نوعت في تركيبة المزيكا وفي الأصوات وفي معاني الأغاني وفي أفكار جديدة وقتها كانت أفكار شبابية وثورية، وأظن أنها لا تزال. الألبوم ده تحديدا هيكون لي معاه مع حضراتكم حواديت كتير، بس لما كان البحر أزرق ليها عندي مش عارفة أقول لكم إيه، مذاق خاص، حاجة كده مش شبه أغنية تانية. كلماتها بتقول لما كان البحر أزرق والنجوم لسه في مكانها وطيور بتحلم فوق الشجر كل يوم، لما كان ممكن أصدق إن السعادة كلمة واحدة، ما كنتش أقدر أقرأ ما بين السطور، كنت عايشة ما بين إيديك، كنت سراب تحت سماك، وكان هناك البحر أزرق، لكن يوم كان لازم أبدأ أعيش حياتي واخلق لذاتي كيان. الجميل بقى في الأغنية دي إنها بتعرض للرد كمان، رد الولد اللي بيرد على البنت اللي بتحاول تلاقي نفسها في ملامحه اللي تاهت فيها. فبيقول اديتها سنين حياتي، اديتها كل حاجة، علمتها تجاربي، الحب، السعادة، الصبح سافرت وسابت لي ورقة، وهي صوتها بيقول هقطع طريق، بعد كده بيرجع يقول الشمس طلعت وهي بعدت وانا وحيد. في الاخر خالص تقريبا اربع سطور فيهم اجمل معنى في الاغنية دي، بتقول له تاهت ملامحي بين ملامحك، حتى افكاري وخيالي، حتى احلامي وارادتي، كنت نور وكنت ضلك، واكتشفت من تجاربك اللي يوم علمتها لي اني لازم اكون انا عشان احبك انت، والمس بنفسي ان لون البحر ازرق وان النجوم لسه في مكانها وطيور بتحلم فوق الشجر كل يوم. صلاح جاهين، هاني شنودة، المصريين، لما كان البحر ازرق. صباحكو بحر وشمس وحب وغلاوة وحرية وجو حلو وانبساط. صباحكو نادي يا رب. سلام.